إننا نعرف ظل page up page down إنه يحرك لنا صفحة الإكسل أو صفحة برنامج فيجوال بيزك صفحة صفحة. أما كيف نحن نستطيع أن نغير من هذه الصفحة الآن سوف نرى. لنفترض أنه لدينا الآن إغلاق هذه البرمجة. نلاحظ أن page up page down تنتقل صفحة صفحة. أما عندما نضغط هذا الزر يقول لنا تم تفعيل البرمجة الجديدة. عندما نضغط page up page down نلاحظ أنها سوف تنتقل خلية خلية مثلما ننقل نحن الأسهم سهم الأعلى أو سهم الأسفل. أما عندما نريد إعادة البرمجة فإنها تتبرمج صفحة صفحة. إنها هنا هذه هي البرمجة التي تتفعل. نلاحظ لدينا هنا تفعيل البرمجة وهنا إغلاق البرمجة أو إعادتها إلى الافتراضي. أما هذه الأسطر هي عبارة عن دمج وربط مع البرمجة الأولى. لنلاحظ ما موجود في البرمجة. موجود application on K أي الظل اللي سوف يضغط. هذا هو رمز الظل الذي يضغط. إذا وضع بعده فاصلة وسجل اسم مبرمج هذا هو الاسم المبرمج فإذا اذهب ونفذ هذه البرمجة. اذهب ونفذ هذه البرمجة بما معناه أوقف البرمجة الافتراضية ونفذ هذه البرمجة. إننا عندما نضغط على زر الأوكي تقوم بإيقاف البرمجة الافتراضية وتنفيذ البرمجة الحالية التي استخدمها المبرمج الذي أوقف الحال الافتراضي والمبرمج أعطى برمجة. نعود ونكمل مع بعض أيها الأصدقاء بشرح البرمجة. عرضة للانقطاع. فإذا البرمجة الموجودة هنا تنفذ ما تم تسجيله من قبل المستخدم والمستخدم يقول إذا كان يوجد خطأ تجاوز هذا الخطأ ويقول أنك سوف تنفذ الانتقال سطر سطر. فإذا في هذه الحالة سطر سطر إلى الأسفل وسطر سطر إلى الأعلى. إنها نفس مهام السهم الأعلى والسهم الأسفل ليست page up page down. أما عملية الكانسل إعادة البرمجة لا نضع هنا فاصلة ولا نضع هنا شيء. فإذا إنه يفهم أنها أعيدت إلى الحالة الطبيعية. فإذا البرمجة أعيدت إلى الحالة الطبيعية. هذه هي البرمجة لليوم. أرجو أن تكونوا قد استفدتم منها وهي مفيدة جدا لعدة أمور. إذا طلبنا هذه الكلمة عن طريق F1 يدرج لدينا جميع التحكمات الموجودة في لوحة التحكم من F1 إلى F12 وغيرها من الأمور. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله.